I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبتكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. اليوم عندنا لعبة جولة، طبعا هي اصدارها 1.8.2، المطور مالتها سعودي، هي اصلها لعبة سعودية. هي لعبة تفحيط وبيها غير شغلات. فتفتح هسه دقيقة. هاي اللعبة تقدر تختار بيها، اكو انواع سيارات حاطيلك بيها. هسه راح نرجع. المهم شوفوا انتم السيارات، راح اختار هاي سيارتي، نعطيها تعديل. اذا تحب تلعب بيها تفحيط سوي العجلات. وين هسه هاي الشكل؟ مو هاي الشكل، tire عادي. اكو بالوني، البالوني ما يفيدك بالتفحيط، حطه عادي. البالوني يفيدك بالتقعيس. نرجع هسه ترفيع، هاي ترفع السيارة، يعني العلو مالتها مال دبلات. فد راح يفيدك اذا تعليهن كليتهن بهاي السيارة، راح يصير تفحيط. هنا لون السيارة تقدر تختاره شو تريد. انا راح اختاره ازرق. خليه الوزنية والهاي. هنا الوزنية شنو الفايدة منها؟ قيادة عادية تريد، يعني مثل جير عادي. انا مخليه اوتوماتيك، فدي شوية يساعد بالتفحيط الاوتوماتيك. وهاي يتوفر به الاونلاين، لعب جماعي. هذا الاونلاين، هنا لعب فردي. الاونلاين شوي يصير بيه lag. هنا تطعيس، هاي تحدي، هاي بالشارع، هاي تطويف ميناء، هذا بالميناء. انا راح اختار تفجير، هو التفحيط تفجير. مثل ما تشوفون شباب، هاي نزلنا هسه هنا بهذا المكان. دقيقة، تفحيط خرافي، يعني للي يحب العاب هيجي. خلنا نعدل الكاميرا مال اللعبة، شوف يتوفر بها اكثر من كاميرا. نرجع لهاي الكاميرا. والأغنية همين أغنية سعودية، يعني اللعبة حلوة. ما تشوفون شباب، هسه شفنا هاي اللعبة. ها منا التحكم، التحكم شلون تريدونه، اتجاهات، على الموبايل تحركونه. انا مخليه steering. هسه نشوف غير لعبة. القائمة الرئيسية نرجع لها. هسه ايش نختار؟ نفس السيارة هم نعطيه انطلاق، لعب فردي، تطعيس. اوه نسيت احط ال tire البالوني. يلا المهم هاي لعبة التطعيس، بس احلى شي لعبة التفحيط هناك. هاي التطعيس يعني مو لعبة حلوة، التطعيس تفحيط احلى. روح بيها. وهاي وصلت نهاية الفيديو. اذا عجبك الفيديو like واشتراك بالقناة اذا كنت ما مشترك. في امان الله.